البومة طائر جارحة وتنام في النهار. اليمامة تعيش في مصر والغابة الاستوائية. اليمامة من الطيور الأليفة. اليمامة صغيرة وبيضاء. اليمامة طائر هادي. اليمامة والحمامة من نفس العيلة. البغبغاء الأفريقي. البغبغاء الأفريقي يعتبر من أجمل الطيور. يتميز بذكائه بشكله ولونه، وثالث أذكى حيوان في العالم. هو يأكل اللب السوري مثل الإنسان لأنه يتكلم مثل الإنسان. إنه له صوت جميل ويغني. البط المصري يأكل السمك. يعيش البط المصري في مصر. البط المصري له لونان، أبيض وأسود. البط المصري أليف. طيور الهدهد. الهدهد طائر أليف. الموطن الأصلي للهدهد أفريقيا، آسيا وأوروبا. لون الهدهد بني فاتح. الهدهد عنده تاج كبير فوق رأسه. الهدهد طائر صغير وجميل. الهدهد يأكل الحشرات وهو يتواجد في المزارع الغابات. ويحب الفلاح لأنه يأكل الحشرات والديدان من الأرض. الهدهد ليس له عرش ويحمي صغيره داخل فتحة في الشجر. الهدهد ليس هدف للصيادين. أنا أحب الهدهد. الكناري طائر أليف. الكناري صوته جميل ويحب الغناء. الكناري من مكان اسمه جزر الكناري. الكناري يعيش في أسبانيا. الكناري الذكر صوته أحلى من الأنثى. الكناري يأكل الخضار وفواكه مثل الخيار، الكوسة، البرتقال، الموز والتفاح. الصقور هو نوع من الطيور الجارحة. تنتمي العائلة كبيرة من الطيور. تعيش الصقور في كل القارات ما عدا القطبية الجنوبية المتجمدة. البط يعيش في البرك والماء. للبط أربع أصابع في كل قدم وريش وأجنحة. له قدرة على تحمل البرد. يعتبر البط من الطيور المهاجرة. الطنان هو أصغر طائر في العالم وهو أليف. الطائر الذي أكتب عنه هو الحمام الزاجل. هو من الطيور الأليفة. موطنه الأصلي أفريقيا وخصوصا من
السودان، ليبيا والجزائر. هو حمام طوله حوالي 18 ل40 سنتيمتر. ألوانه بين الأسود الباهت، البني الغامق، والأصفر البرتقالي، والوردي المحمر. وهو يستطيع يطير بمسافات طويلة. وهو عنده ريشة صغيرة ليحميه من الحر البارد. بومة الثلج طائر جارح، توجد في منطقة أمريكا الشمالية والجنوبية ومنطقة الكاريبي، وتتركز في جنوب أونتاريو، حيث تتغذى على القوارض القطبية والأسماك، وأيضا طيور البوم الأخرى. التوكان نوع من البغبغاء. التوكان يعيش في أمريكا الشمالية، والتوكان عنده منقار ملون. البلبل طائر أليف. البلبل من آسيا. البلبل يغني بصوت جميل. البلبل لا يغني إذا كان محبوس في قفص. البلبل أسود. البطريق يعيش في البرد، وكمان أليف ومضحك قوي، وهو كمان واحد من 40 نوع من الطيور، لكن هو لا يطير زي البط. البطريق الأصلي هو أكتر شائع. الببغاء الأسترالي هو طائر أليف يعيش في الغابات الأسترالية، ولونه أبيض أو أسود أو ملون، ومنقاره قوي، وعنده غرف كبير يأكل الحبوب والمكسرات.